حدا شافه بهالمنطقة. للأسف عدنان بيك عم ندور بكل الأراضي، للأسف ما قدرنا نوصل لأي أثر. دورتوا بكل محل؟ طبعا نحن منتشرين بكل المنطقة. يا سيد، في شيء أثر أو خبر عن ابني؟ لا لسه ما لقوه، بس عم يدوروا، أكيد رح يلاقوه، أنت لا تقلقي. احتمال يكون مصاب، واحتمال إنه يكون فائد الذاكرة. إن شاء الله بأقرب وقت نوصل له وهو بخير وسلامة، بس لازم نكون مستعدين لكل شيء. شو يعني نكون مستعدين؟ أنت شو عم تحكي يا أستاذ؟ عفواً، ممكن تجي معي شوي؟ يلا امشي. ليش ما قدرتوا تلاقوا ابني لهلا؟ بدكم تلاقوه هو بخير وتجيبوه لعندي. طيب أزادة اهدي، تعي حيلاقوه، خلص حيجيبوه. ليكي كلهم مستنفرين وعم يدوروا، حيلاقوه، لا تقلقي رجاء. قلت لي استنفروا كلهم؟ طلع لهنيك، مين عم يدور؟ قلي لشوف مين اللي استنفر، كل قضيتهم شاعلة. نحن ميتين خوف على ابننا هون وما عم نلاقيه، وهن قاعدين ومبسوطين، بس أنا بورجيهم، ما رح أتركهم بحالهم، أنا رح طلعهم كلهم لبرا، كلهم لازم يطلعوا يدوروا على فريد، كلهم رح يدوروا. وقفي، أنت لوين رايحة أزادة؟ أنا رايحة أطلعهم كلهم لبرا، ما في بيت ما ساعدته، في حدا ما أعطيته كل شيء بيحتاجه بكل البلد، ما في، معناتها كلهم لازم يطلعوا يدوروا عليه، لازم يلاقوا لي ابني، وإلا ما بسامحهم أبداً، حرام عليهم النوم هي الليلة. يا ناس، ابني فريد، ابني ضايع، قوموا دوروا عليه، فيقوا، يلا اطلعوا لبرا، دوروا على ابني، روحوا دوروا على فريد فوراً، ابني مفقود، ابني يا ناس، ابني مفقود، لا تناموا، ما في حدا ينام، اطلعوا لبرا دوروا معنا، اطلعوا كلكم على الشوارع، اطلعوا دوروا على ابني، اطلعوا دوروا على ابني، ابني مفقود، دوروا عليه، ابني مفقود، ابني مفقود، اطلع دور لي على ابني، دور على ابني، اطلع، يلا اطلعوا كلكم دوروا على فريد، روحوا لاقوا لي اياه، لاقوا لي ابني. امي لا حدا ينام، قوموا، يلا قوموا، قوموا فيقوا، ابني فريد مفقود، اطلعوا على الشوارع دوروا لي على ابني. اسمعيني، بعطي كل ثروتي للي بيلاقي، بعطيكم اللي بدكم اياه، بدفع لكم روحي وعمري، بكفي تلاقوا لي ابني وترجعوه، لاقوا لي ابني، لاقوا لي فريد، لاقوا لي ابني. اطلعوا لبرا، اطلعوا، اطلعوا يلا. ابني فريد مفقود، ابني ضاع، دوروا عليه، لاقوا لي اياه، لاقوا لي فريد، يلا روحوا دوروا عليه بسرعة. اطلعوا لبرا، ابني مفقود، قالوا لي انه وقع من على حصان واختفى، ساعدوني لحتى لاقيه، ساعدوني دخيلكم، دوروا لي على فريد ولاقوا لي يا فريد انفقد، دوروا لي على ابني. الله يكون بعونه. امين. ما عم يفتحوا، ما عم يفتحوا. أمي. سنان. أمي. فريد مو، فريد انفقد، فريد ابني، لاقوا لي ابني. أمي. ابني. أمي اهدي. أنطاكيا يلي بفدي حجرها وترابها، معقول تاخذ لي ابني؟ يا ربي احفظ لي ابني فريد، يا رب احفظ لي ابني فريد، دخيلك يا ربي دخيلك. زادة خلص بقى. ابني. يلا أمي. ابني. أمي شوفي شو عملتي بحالك، ليكي حيرجع فريد. حيرجع، حيجي وبتشوفي. حيجي، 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 حنلاقيه. هدي حالك، لا تقلقي. أنا اللي ربيته وكبرته، ربيته كأني عم ربي طفل صغير. اهتميت فيه كتير وحميته مثل عيوني، ولما يكون مريض كنت نام جنبه بالاسطبل وكنت طعميه. بس فرتينا مو مثل الأحصنة اللي بتعرفها. ابني صعب وممكن يأذي، لهيك ما رح خليكي تطلعي عليه. أصلاً هو ما رح يخليكي، مو هيك؟ فرتينا ما بيرمي فريد، مستحيل يعملها. يا روح قلبي. أزاد هي استنفروا الكل، لازم نروح على البيت هلا. يلا رجاء لو سمحتي. لا ما بروح، ما بروح لأي محل، ما بروح للاقي ابني، لازم لاقي ابني بالأول. أمي، حاج تعملي هيك يا قلبي، الشرطة عم يدوروا بكل مكان، حيدوروا عليه للصبح، إن شاء الله رح يجينا خبر حلو الصبح. يلا روقي، خلص. المسؤولين طلبوا منا نروح على البيت، ما بدهم ولا حدا مو متدرب يفوت على أي منطقة حتى ما يختفي أي دليل ولو كان صغير. يلا رجاء خلينا هون. أنا متحركة من هون قبل ما ألاقي ابني، متحركة، ما بروح. هذا ابني يا ناس. يلا أمي، يلا. ما بدي، يلا حبيبتي، ما بدي، بدي لاقيه. يلا امشي، امشي. فريد، امشي. فريد.